لم تعد منازل بلدة الزاوية تتزين بالطاحون الفلسطيني الذي ما بخلت أيادي النساء سابقا على تحريكها كي تطعم الصغار والكبار. لك ورثت هذه الطاحونة من عم أبو حمود الله يرحمه، بكت للجماع، جابها مشان الجماع، مشان نجرش ترسني ونجرش فول ونجرش تجرش قمح وفول وعدس وترسني للجماع. دي الطاحونة قاعد بجرش في القمح وبجرش عليها عدس وبجرش عليها فول ودقة وبنضبها. أزود من 50 سنة، أزود من 60 سنة وأزود. زمان حياة عم محمد الله يرحمه وهو جمولي بكو في الجمولية أكو جمله، ونستنى القمحات تمنه يجيبهن على الهاضة من الجمل، مو باللجار يجيبوا الهذولا الجمولية، يجيبوا هذول الفردة القمح، نطحنها على الطاحونة وننقيها ونخبزها ونعجنها. فالطاحون عبارة عن حجرين دائريين يعلو أحدهما الآخر، فالقطعة العليا منهما هي المتحركة وتحتوي على ثقب في مركزها يحيط به نتع دائري لوضع الحبوب المراد طحنها. ربما تتسع الطاحونة مقدار كيلوغرام واحد من الحبوب تقريبا، حيث تسقط الحبوب عند تحريك الجزء العلوي وتصبح بين الحجرين. أجزائها هذه القاعدة التحتة في جواها كلب من خشب، كلب الخشب فيه قضيب حديد أكو 8 ملي هذا. بعدين في الجزء الثاني اللي هو هذه الثانية اللي بتطلع فوقيها، هذولا في مسامات يخزوك. إذا راح اللي يخزوك كان عمر أبو صصان يظبطها يدكن باليزمين مشان يصير تجرش يساعد على الجريش، مشان تنعم القمح، لأنه كل ما اشتغلت بذوب اللي يخزوك هذول بصير ما تطحنش مضبوط، فلذلك كانوا باليزمين اللي ظبطوها. وفي الجزء الثاني اللي هو هذا في الدية اللي بتلف، الدية اللي بمسكها الواحد وبصير يلف فيها، وفيها أنا محل ما بحط القمح أو البيكا أو الجرسني أو أي شغلة بدي يحطها. هيك بتتركب. هاي بسم الله. ويحتوي السطحان المتقابلان من الحجرين على أخاديد دقيقة خشنة تمتد بشكل نصف قطري من مركز الطاحونة إلى حوافها الخارجية، حيث تتعرض الحبوب لعملية سحق تبدأ من المركز وحتى وصولها إلى حافة الطاحونة الخارجية، ثم تسقط على قطعة قماشية مفروشة تحت الطاحونة.
الله يبارك يا مشركين مشرك ربي يبارك يرديتوا بسالي ويدين الله يسهل عليكم رايحين بعيد يرديتوا بسالمين. ويتحكم الطاحن بمقدار تنعيم المسحوق أو خشونته بزيادة مقدار الحبوب التي يضعها في الطاحونة أو نقصانه. ويتم تحريك الجزء العلوي يدويا بدفع عصا مثبتة قريبا من حافته. اليوم هذا في الشتاء وحيد مثل هذولا وقليل استعمال، يعني اللي بده يستعملها بده يديله شوية عدس بلدي، بده شوية كمح سميدة، يعمل سميدة بيجي بقول للحج بدنا هاي الجروشة عرينا اياها ربع ساعة زمان ساعة زمان، بيجوا بجروا شو بضل مروح، يعني سبيل لوجه الله. عن حياة أبو حمودي وعن حياة حمودي رحمة الله عليهم. هذه سبيل اللي بده يجي، أي واحد بده يجي وبكوا كمان زعتر يطحنوا عليها.